Hi، يا اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله ال vlog ديال اليوم من الاعجاب ديالكم ويلقاكم وانتم في احسن الاحوال باذن الله. اليوم ان شاء الله نشارك معكم نهاري، هذا النهار الحد بالضبط البنات. اليوم هيكون défilé ديال كارنفال ديال بوجلود. كيف ما كتعرفوا، مدينة اكادير من بين المدن اللي كتحتفل وكتحيي هذا الموروث الثقافي هذا. واليوم هيكون واحد défilé اللي هيكونوا بحال قلتو عده اماكن، مثلا انزكان، دشيره، تيكيوين، القليعه، مهم بزاف ديال الاماكن في اكادير تيتجمعوا كلهم وتيديروا واحد défilé اللي كل واحد كيبين زعما كيبين الاجتهاد ديالو في ديك الزي، واش كاين اللي حسن فيه كاين. المهم اكيد غنوريكم ان شاء الله جميع التفاصيل، ولكن قبل من هادشي كامل هنجيو لهنايا البنات. طلعنا لاكادير باي، هنايا جينا لواحد ال restaurant هنايا وفيه en même temps فيه قدامه واحد ال parc de jeux، لعبوا الوليدات انير ودندونه و demandينا غير des pizzas. المهم هنا كنوريكم البنات المنيو هكذا باش تعرفوا كل حاجة بشحال. المهم كاين des prix صراحة raisonnables، واخا راه اكادير باي، ولكن زعما des prix raisonnables ممكن لاي واحد يعني يجي يجلس فيه. وتا les pizzas عندهم زويونه، بنينه بنينه بزاف ورخيصه البنات. المهم هنا الوليدات عيطنا عليهم باش يجلسوا ياكلوا، درنا غير غدا خفيف خفيف. اكيد نمشيو للدار وهنتغداو مازال ان شاء الله يا ربي. لعبوا، انا كنوريكم l'espace كيفاش داير. وبعد منها البنات مباشرة من مدينة إنزكان، قدام صحارى مول بالضبط، كيف ما كتلاحظوا بداو الأجواء والاحتفالات بالكارنفال. هنا نوريكم البنات بوجلود اللي دا اللقب هذا العام ديال 2023، هو من مدينة اورير، وريت لكم باش تشوفوه. المهم خليكم معايا نوريكم الاجواء كاملها ونتلاقاو من دابا شويه. شفتوا معايا البنات، هكذا دازت الاجواء في مدينة اكادير بالاحتفالات ديالها بال défilé ديال بوجلود 2023. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.